بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، الحلقة الثانية: الإيمان بالله. في هذه الحلقة سنتكلم عن الإيمان بالله تعالى، وهو أساس الدين وأول أركان الإيمان. الإيمان بالله يعني أن نصدق بوجوده وأنه واحد لا شريك له، خالق كل شيء، وهو العليم القدير الرحيم. وقال تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. والإيمان بالله يتضمن 4 أمور: الإيمان بوجوده، الإيمان بربوبيته، الإيمان بألوهيته، الإيمان بأسمائه وصفاته. فمن آمن بالله حقا أحبه وخافه وتوكل عليه وعبده وحده ولم يشرك معه أحدا. وحين يستقر الإيمان بالله في القلب يشعر الإنسان بالأمان والطمأنينة، لأنه يعلم أن له ربا يسمعه ويراه ويرزقه ويحميه. فالإيمان بالله نور في القلب، وهو باب الهداية والسعادة. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتكلم عن الإيمان بالملائكة، ومن هم وما أعمالهم وكيف نؤمن بهم.